ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. والنهارده هنتكلم عن حبيبي العشق. النهارده هنتكلم عن العدس. شوف، العدس ده في منه نوعين وانت رايح تشتريه. العدس المقشور اللي هو العدس الاصفر اللي احنا في مصر بناخده نعمله مع الرز، نعمل منه العدس، طبق العدس ده، او اللي احنا بنعمل منه شوربه اللي هي شوربه العدس. وفي عندنا اللي هو العدس اللي مش مقشور، يعني القشره بتاعته موجوده معاه. العدس اللي مش مقشور، اللي مش منزوع القشره، احنا بنسميه في مصر عدس ابو جبه. ليه بقى؟ اهو بالطاقيه، بالقشره بتاعته، بالجبه بتاعته. عارفين انتوا في الجماعه اخواتنا الازهريين ليهم يعني لباس كده او ملبس معين كده بيلبسوه، اللي هو الجبه والقفطان. نفس القصه بالنسبه للعدس. العدس ابو جبه هو العدس ابو ايه؟ ابو طاقيه، ابو قشره بمعنى صح. العدس ابو جبه ده انا شربت الشوربه بتاعته في جورجيا. يعني انا سافرت جورجيا كتير وليا اصدقاء هناك كتير جدا، ودايما لما اروح جورجيا بياخدوني بيعزموني على شوربه العدس. فظيع، خطير. العدس ابو جبه لما بيتعمل شوربه جميل جدا. انا ما اعرفش هو ليه مش موجود في مصر يعني الطريقه دي، او ما حدش بيعملها في مصر ليه. بس هم المصريين المتعودين اللي هم لما بيعملوا شوربه العدس بيعملوها على الطريقه التركيه اللي هي العدس المقشور او منزوع القشره بتاعته او الجبه بتاعته. بس ما فيش مشكله، يعني الاتنين كويسين والاتنين مفيدين جدا للجسم. بس لو انت في يوم من الايام كده قررت ان انت تدخل على الانترنت وتجيب طريقه عمل العدس ابو جبه او شوربه العدس ابو جبه هتتبسط. احنا في مصر العدس ابو جبه اكتر استخدام بنستخدمه ليه هو الاضافه بتاعته اللي بتتحط على الكشري. يمكن ده الاستخدام الوحيد او اشهر استخدام. هو ما بتحط على الكشري بيدي الكشري طعم جميل كده، وهو اصلا طبق الكشري ده يعني من الاطباق السحريه والقويه جدا للصحه، يعني متمم للصحه وبيدعم الصحه جدا. وان كان يعني دايما انا بقول للمريض عندي وانت رايح تجيب طبق الكشري، يا ريت اللي انت تقول للراجل اللي هو بيعمل لك الكشري بلاش شعريه اللي هي بتتعمل من القمح دي، وبلاش المكرونه، لان المكرونه برضو من القمح. قلل من المكرونه، قلل من الشعريه قدر الاستطاعه في طبق الكشري بتاعك عشان يكون طبق كشري صحي ومفيد بجد. وكتر الشطه. انا عاوز اطلب منكم طلب، يعني اعتبروها مبادره، ان احنا نبدل القرف بمعنى صح، القرف غذائيا، القرف في الضرر، القرف اللي هي الشوربه سريعه التحضير دي، القرف اللي اسمها الاندومي دي. وانا ما اعرفش يعني بانه عقل وبانه منطق وبانه دين وبانه حاجات كتير جدا ممكن نقولها، اللي في بعض الدكاتره طالعين على اليوتيوب طالعين يقولوا لك شوربه الاندومي دي او القرف اللي اسمه الاندومي ده، القرف اللي اسمه الشعريه بتاعت اندونيسيا دي مش مضره ومفيش مشكله وممكن ناخدها. مفيش الكلام ده، مقرفه قذره. ما تستخدموش القرف ده لاولادكم لو سمحت، لان انا بدات اشوف هنا مصايب ان الابهات بيدوا للولاد والصغيرين المصروف. العيال بياخدوا المصروف وبيطلعوا يجيبوا من المدرسه في الكانتين الطبق بتاع اللي هو الاندومي ده. احنا عاوزين والطفل رايح المدرسه ممكن تعملي له العدس ابو جبه، او تعملي له شوربه العدس العاديه بتاعتنا. هتبقى افيد له كتير جدا، لانها فيها كل الفيتامينات والمعادن اللي الطفل محتاجها
عشان ينمو نمو طبيعي. ما تنساش كمان ان العدس من اهم الحبوب اللي فيه نسبة عالية من البروتين، يعني مغذي، بيبني لحم، بيبني عضلات، يخلي العيل كده يكبر كده ويبقى قوي كده. في حين ان القرف التاني اللي اسمه شعرية الاندومي دي ملهاش اي قيمة غذائية ومش حلوة، وبالعكس بيضاف عليها بعض المواد المضرة، وانا اتكلمت في الموضوع ده كتير جدا ومش عاوز ان انا اكرر فيه كلام كتير، زي هي مادة المونوصوديوم جلوتاميد او الملح الصيني بمعنى اصح يعني. طيب ايه هي الدراسات اللي اتعملت عن شوربة العدس او الفوائد اللي اتعملت عن شوربة العدس؟ انا النهارده هتكلم معاكم في فوائد عامة بدون يعني ارقام في الدراسات زي ما احنا متعودين في حلقات اسرار وفوائد. اول فايدة هي ان العدس مهم جدا جدا للناس اللي عندها رعشة في ايديها. ناس كتير بتعاني من الموضوع ده، شباب كتير، بسبب نقص الفيتامينات عنده او بسبب ضعف الاعصاب عنده. لو انت عندك رعشة في ايدك او ضعف الاعصاب، ادمن شوربة العدس، اشربها كل يوم. موضوع ضعف الاعصاب والرعشة ده ينتهي تماما. العدس من الاغذية اللي فيها نسبة عالية من الفيتامينات اللي بتقوي اعصابك جدا. هتخلص خالص من القصة بتاعت رعشة ايدك دي. موضوع ساعات في بعض الاحيان بيصل لان الواحد ما بيعرفش يمسك قلم، وبيكون الموضوع محرج. تبقى شايل كوباية سخنة ولا شايل اي حاجة وانت ماشي عمال بترعش كده، ما انتش مظبوط. الفائدة رقم 2، العدس من الحاجات اللي بتبني الدم، لان العدس فيه حديد ونحاس. اي حد عنده انيميا انصحه اللي هو يدمن يوميا شوربة العدس، يوميا، لغاية ما الانيميا تنتهي تماما وتخلص منها. فلو انت عندك انيميا انصحك او انصحك، لان ناس كتير جدا بيكون من اللي عندهم انيميا اكترهم طبعا سيدات، ان انت تحافظي على اكل شوربة العدس يوميا، او اكل العدس يوميا. مفيش مشكلة خالص. والله انا يا جماعة اول ما بدخل اي مطعم قسما بالله اول حاجة بسأل عليها شوربة العدس. لقيت شوربة عدس اقول له هات لي شوربة عدس. يلاها بعد كده بسأل على الانواع التانية بتاعت الشوربة. طبعا ما بشربش انا الشوربة مشعرية دي عشان خاطر الشعرية اللي فيها والقمح، لكن انا اول حاجة بسأل عليها هي شوربة العدس. في شوربة عدس في المطعم بكون سعيد جدا، وبكون دايما زبون المطعم ده. بس هو يعني الستات ما بتحبش اللي هي تعمل شوربة العدس لولادها مكان الاندومي عشان الكسل. هو احنا كده كسلانين، نديله ال5 جنيه يروح يشتري القرف ده نديله فلوس نقتله بيها ونقتل اعصابه بيها. شوف شوربة العدس بتعالج ضعف الاعصاب. القرف التاني الملح الصيني اللي بتحط على السم الهاري التاني ده بيضعف الاعصاب جدا. شوف الفرق بين الشيء اللي امه عاملاه والشيء اللي هو رايح يشتريه بالمصروف اللي ابوه شقيان وتعبان عشان يجيب له المصروف. انا مش والله العظيم انا مستغرب للشعب المصري والشعب العربي. يعني انت بتتعب وبتشقى ويطلع عينيك كل يوم في الشغل عشان خاطر اخر اليوم يبقى معاك مبلغ يا دوبك يستر اهلك ويفتح بيتك، تروح تشتري بالفلوس دي. الراجل رايح يتهف دماغه رايح يشتري سجاير، والعيل الصغير رايح يشتري اندومي. ايه ده؟ ايه يعني انت بتشتري بتتعب عشان تجيب الشيء اللي يمرضك ويوديك بعد كده للدكاتره، وتلاقي نفسك ما انتش لاقي اصلا فلوس تصرفها على علاجك بسبب اللي انت خلاص قتلت صحتك بالقرف والسموم اللي انت اصلا اشتريتها بايدك. ربنا يهدي. طيب العدس في حاجه تانية كمان، العدس فيه زنك. الزنك ده مهم جدا للمناعه. الزنك ده مهم جدا ليك كذكر، لان الزنك ده هو اللي بيبني هرمونات الذكوره بتاعتك. انتوا عارفين احنا دايما بنقول للذكور اشرب شوربه فواكه البحر كتير عشان الزنك اللي فيها. ما عندكش مشكله، ما تشربش شوربه فواكه البحر يا عم، هات عدس واشرب الشوربه بتاعته، ما تزعلش. هتغنيك عن شوربه فواكه البحر، وهتديك نفس الفايده بتاعه شوربه فواكه البحر بنفس القيمه الغذائيه بالنسبه للزنك. العدس كمان بيوقف الالتهاب، زي كانك بالظبط خدت حبايه اسبرين. يعني انت لو عندك الم مزمن في جسمك، الالم ده مش هيوديه الا شرب العدس كل يوم. اشرب عدس كل يوم، الالم ده ينتهي، تخلص منه تماما ونهائيا. في دراسه اتعملت على 48 واحد، 48 انا بعتبرهم 48 محظوظ والله. ادوهم شوربه عدس لمده 8 اسابيع كل يوم. ايه اللي حصل بقى؟ اختفى الكوليسترول الضار من جسمهم نهائيا، والدهون اللي هي الثلاثيه اللي كانت عاليه رجعت لمستواها الطبيعي.
يعني لو انت عندك ارتفاع في الكوليسترول منخفض الكثافه اللي هو الكوليسترول الضار، اللي احنا قلنا الكوليسترول الواطي اللي احنا عاوزينه دايما يبقى واطي، والكوليسترول عالي الكثافه قليل عاوزينه يبقى عالي، اشرب كل يوم شوربه عدس لمده 8 اسابيع، وبعد 8 اسابيع روح حلل هتلاقي العدس خلص من الموضوع ده لوحده. فاكرين من تاني من الحبوب اللي كان بيخلص الكوليسترول وبينظف الشرايين؟ طب الشطار ده قلته الترمس، الحلقه بتاعت الترمس. العدس معمول عنه 3 دراسات اللي هو بيخفض ضغط الدم زيه زي الكابتوبريل بالظبط، الادويه المشهوره زي الكابوزايد والكابوتين اللي موجوده في الاسواق. شوربه العدس اما انت بتشربه انت بتخفض ضغط الدم كانك خدت الادويه دي. انا لما يبقى عندي شوربه العدس ويبقى عنده مشروب صحي زي الكركديه، انا واعمل نظام غذائي زي النظام اللي هو الكيتو مثلا، او امشي على نظام غذائي منخفض النشويات وقليل الاملاح وغني بالبوتاسيوم، يعني ما تعالجش من الضغط ليه؟ يعني ما نعالج الضغط يا جماعه، ليه تسيب دواء زي يعني مرض زي ده بادويته اصلا مضره، ومرض زي ده ممكن يضعف لك القلب، لان القلب هنا بيضعف للمرضى بتاع لمريض الضغط، بتفسخ القلب بتفسخ القلب، تغذيته بتقل، الصمامات بتاعه القلب بتضرب بسبب الضغط الدم، لانه القلب بيضخ في شرايين مقفوله فبتفسخ الشرايين بتاعه الجسم وبتفسخ كمان الصمامات بتاعه القلب. العدس فيه ميزه مهمه جدا يعني للشرايين، بغض النظر اللي هو بيخفض الكوليسترول. انت عندك الشرايين اعداء كتير، من ضمن اعداء الشرايين طبعا التكلس، كالسيوم الزياده، الكوليسترول الضار، مواد تانية زي البروتين اسمه بروتين الاميلويد اللي الكركمين بيخلصوا، بالمناسبه الكركمين والجينكو بيخلصوه، بعض الحاجات التانية، بعض المواد التانية اللي بتعمل التهاب في الشرايين زي ماده اسمها الهوموسيستاين، الماده دي بتعمل التهاب في الشرايين. العدس بينزل الهوموسيستاين، دكتور الاوعيه الدمويه والقلب الشاطر اما انت يبقى عندك مشاكل في الشرايين بتاعه القلب ولا مشاكل في الشرايين بتاعه جسمك ويكتب لك التحليل بتاع الهوموسيستاين تعمله بانتظام، تعرف اللي هو دكتور شاطر. في تحليل اسمه هوموسيستاين يا جماعه بيتعمل في المعامل اسمه هوموسيستاين، وانت رايح تقيس الكوليسترول دايما اطلب من المعمل قول له اعمل لي تحليل الهوموسيستاين عشان تعرف اذا كان عندك مشكله في الهوموسيستاين ولا لا. وده حله بسيط جدا ان انت بتاكل العدس بانتظام زي ما احنا بنشرح النهارده، وكمان اللي انت تاخد الحقنه بتاعه البايوفيت، مجموعه فيتامينات بي، واللي العدس قوي وبعض فيتامينات بي موجوده فيه، بيساعدك برضه في علاج المشكله بتاعه ارتفاع الهوموسيستاين. العدس برضه مهم جدا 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 للست الحامل، لانه بينفعها اللي هي ما يحصلش تشوهات في الانبوب العصبي للعيل الصغير اللي هو احنا بنشوفه دايما للستات اللي بيكون عندها مشكله في الفوليك اسيد وحمض الفوليك. فانت العدس ده شيء لذيذ جدا، شيء شهي جدا، موجود في الكشري، موجود في الشوربه بتاعه العدس. لو انت مريض عندك مشاكل في الدهون بتاعه الدم اشرب شوربه عدس كل يوم، كل ترمس كل يوم، كل دي حاجات جميله جدا هتساعدك ان كوليسترولك ينزل ويدخل في معدله الطبيعي بدون حاجه اللي انت تاخد ادويه ممكن تعمل لك مشاكل. يا جماعه الادويه اللي بتخفض الكوليسترول في الدم اللي موجوده في السوق اعراضها الجانبيه خطيره جدا، اعراضها الجانبيه خطيره جدا على الكبد اللي هو ب 500 وظيفه، اعراضها الجانبيه خطيره جدا على الاعصاب، بتضعف الاعصاب وبتعمل مشاكل كثيره جدا زي الاكتئاب، ضعف في الهرمونات وخاصه الهرمونات الذكوريه، بتعمل التهابات في الاعصاب الطرفيه، بتعمل تنميل وحرقان. ليه انا اخد دواء ممكن يضرني ويعمل لي مشاكل ويموتني بدون اللي انا ممكن بكل بساطه بالاغذيه البسيطه دي، باللي انا بس احط نظام غذائي ليا كل يوم اكل الاغذيه اللي فيها اللي بتعالج المشكله اللي عندي دي، وان شاء الله بعد شهر او شهرين بالكتير جدا الموضوع يكون انتهى وخلص. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد عجبتكم. اشرب شوربه العدس، جميله جميله والله. ما تنساش ان انت تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، تفعل زر الجرس، واللي انت كمان شوف الفيديو على الفيسبوك، على الواتساب. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء.
ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.